اتصال ممكن في نفس كرمة يا أخي أبو حاتم كلمنا فيه، وهذا أبو حاتم نعم ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظهم إن شاء الله. يعني قبل شوي كنت أسألك عن الفرق بين شو يسمونه الشلة والنشيدة. يعني عطنا الآن نموذج مثلا شو الفرق بينهم، أو ولا هم نفس الشيء بس هذا له لحن معين وتيمة معينة؟ لا شوف، هو النشيد مثل ما تقول جديد على مجتمعنا اللي في النشيد. نعم. جديد على المجتمع. نعم. النشيد أنا قلت لك للدول العربية غالبا مثل مصر أي نعم، الدول يعني بشكل عام الدول العربية عندهم نشيد يسموه نشيد. هم كان بديل للأغاني عندهم، لأن الألحان طبعا معروف كل منطقة أو كل إقليم يتمتع يعني له لحن له لونه له يعني أي شيء له شعبي موروث له موجود. جميل. إحنا هنا في الخليج، مو في السعودية يعني في الخليج، عندنا الشلات أو الشيلات، هذه هي المعروفة. في لها ألوان الشلات هذه؟ هي لها ألوان يعني معلش مثل الهجيني. هجيني شو يعني مثلا؟ الهجيني مثل حيا الله اللي يغيب ويسرع الرد، اللي يجيني ليا منه تباطاني، قلبي يوده وحالة لها القد كذا يعني. هذا تقريبا الهجيني. جميل. هذا واحد. السامري مثلا يا لا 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 مثل غرد القمري غرد القمري غرد القمري والحمام نوح، ضايق صدري ضايق صدري ضايق صدري بس أجي وأروح. وفي مثل الصخري مثلا من ضمن يعني في شغله يعني مثل ما تقول الوان معروفه يعني وهذه تميل لاي لون دائما او والله شوف اللون النجدي او اللي معروف الدارج بين اللون هذا معروف انه يعني اللي هو الخبيتي السامري، ما هو الهجيني هو اللي دائم يعني الناس يؤدون عليه غالبا. ما شاء الله. ايه يؤدون عليها دائم، خاصه يعني أهل البل وأهل يعني يدون دائما على الهجيني وعلى يعني حتى اسمه مأخوذ يعني أعتقد ولا ماني متأكد إنه من الهجن ومن كذا، من ركوب الهجن اللي ركبوا على الهجن يحدون فيه يعني. ما شاء الله بارك الله فيك. فهو مثل ما تقول لون هذه الشلات، لأنها هذا لون يعني حتى أنت لما تجي مثلا الحجاز مقام حجازي ومعروف وتلقى عندهم ألوان معينة يبدون فيها. لما تجي باللون النجدي مثلا عند أهل الحجاز ممكن ما يطربون فيه كثر طرب مثلا أهل نجد فيه. مثلا لما تجي من الحجاز وتأدي عند أهل نجد ما يطربون في اللون الحجازي. وهذه هي ذكاء المنشد أو المؤدي إنه ينوع في يعني الآن كم تنويعة في 17 نشيد اللي في والله في تنويع يعني في تنويع فيه في تنويع يعني هو هذا اللي من أسباب أنه جعل له قبول يعني. جميل.